ظهرية العاشر من محرم والظلام الغطى عالدنيا بأسرها، يا سماء استنفرت لون الحداد ونسفت شما بيها أنوار بسحرها، وشمس غير لونها ومحني ظهرها، والحوافر مزقت كل صفحة بيضة، وكل ضلع تاريخ يشرح لك خبرها، والبراء أطفال تلحقها تشوفوف وغدت تختل بين عفتها وسترها، حافيات اجدامها بذاك الهجير وكان جمر القاع ياخذ من جمرها. شقد عمرها، شقد عمرها وعاصرت ليل المصيبة، وهي حتى الليل أطول من عمرها، والمآسي عيون طفلة يمرها خوف تصوغ دمعة تزلزل الدنيا بأثرها. آه يا دمعة رقية شقد بريئة، الوردة تذبل بس يظل ينزف عطرها، هي دمعة جسدت كل المصايب وحدة وحدة، وعلى الوجن رسمة صورها، رسمة جفوف ومهد خالي ويتامة، والشريعة وجود أغزر من نهرها، ورسمة بدمعتها جثة بلا يراس، وجسدت قرآن ينزف من نحرها، والأغصان اللي يبست بذيك الخيام، والله حيرة وإن من السلم أمرها، وزينب عليها مثل زمزم تطوف، مثل زمزم تطوف، وبدال الماي تسقيهم صبرها، يا صبرها يا صبرها، الجسد السبعين هاجر، 33 زمزم نشفت ماي الحوافر، قوم انت سافر للطفوف، كون ما بيدك تشوفوف، هيج كون بلا نحر لازم تسافر، وكون تاخذ من مهد عبد الله لون، بعد بقماطة ووقف الحسين عون، والمواقف صيت مو كسرت خواطر، واخذ من جسام حنه وحن شفك، وخلي طبرات العدا هي تزفك، بهيج حاله تكون ويا حسين حاضر، بهيج حاله تكون ويا حسين حاضر.